سنتحدث اليوم عن قصة حب كبيرة مرت بمراحل درامية عديدة، تدخل في رسم ملامحها رئيس الجمهورية بنفسه وعدد من الوزراء بل وحتى سفراء عرب. فما هي هذه القصة؟ وكيف فجرت إبداع الشاعر النعمان وصدحت ببعض تفاصيلها حنجرة الفنان الكبير أيوب طارش؟ ابقوا معنا. القصة تحكي باختصار قصة حب جمعت الشاعر الراحل عبد الله عبد الوهاب نعمان بالأستاذة عزيزة أمين عبد الواسع النعمان، ابنة مسؤول الدولة والمناظر الكبير الشيخ أمين عبد الواسع. هذه القصة روتها السيدة عزيزة بنفسها، تقول: التقيت بالشاعر النعمان لأول مرة في عدن، وكنت أناديه بعمي عبد الله، أولا لكبر سنه، وثانيا لأنه ابن عم والدي. طبعا عزيزة يومها كانت متزوجة ولا تزال في سن 25 عام تقريبا، بينما الشاعر النعمان في سن 49 عام. وبحكم قرابة الشاعر النعمان بها استمر في زيارة بيت عزيزة وزوجها أكثر من مرة. إلى هنا والأمر طبيعي جدا. اللي حصل بعدها أن بعض النسوة من أسرة زوجها بدأن ينشرن الشائعات بوجود علاقة حب بين عزيزة والشاعر عبد الله عبد الوهاب نعمان. سمعت عزيزة بهذه الشائعات، وفي ذلك اليوم كان زوجها مسافر، فانزعجت وتركت البيت فجرا وذهبت إلى بيت أبيها الذي كان حينها محافظا لمحافظة تعز. عاد زوجها من سفره وأخبرها بأنه لا يصدق ما يقال عنها، لكنه بعد فترة يصغي لهذه الشائعات ويستمع لهمهمات بعض قريباته، فتغيرت معاملته لها لينتهي الأمر بينهما بالطلاق. بعد الطلاق أحس الشاعر النعمان بتأنيب الضمير، لأن زيارته لها في بيتها هي من تسببت في طلاقها وهدم بيتها، فبادر إلى التخفيف عنها عبر الاتصال بها هاتفيا. تقول عزيزة: أخذ يشجعني على الصمود والصبر من خلال الاتصال بي هاتفيا والاطمئنان علي بشكل يومي، ومع كثرة الاتصالات بدأت أشعر نحوه بمشاعر غير تلك التي كنت أشعر بها من قبل. لقد أصبحت عزيزة ترتاح بسماع صوت الشاعر النعمان وهو يقرأ لها بعض قصائده عبر الهاتف، وهو أيضا بدأ يميل إليها لتنتقل علاقتهما من نجمة الشائعات إلى نعمة الحب. بعدها قرر الشاعر النعمان أن يتزوج بعزيزة، غير أن هذا القرار اصطدم برفض قاطع من قبل والد عزيزة الشيخ أمين عبد الواسع، رغم تدخل شخصيات كبيرة لإقناعه، من بينها رئيس الجمهورية القاضي عبد الرحمن الإرياني، ومحمد علي عثمان، وسنان أبو لحوم، وأحمد محمد نعمان، وحتى سفير الجزائر وغيره من السفراء، وكان والدها يقابل وساطتهم جميعا بالرفض. تقول عزيزة: جلس القاضي الإرياني قبالة أبي ووضع عمامته أمامه كجاه ورجاء لكي لا يرد طلبه، لكن أبي غضب بشدة ونهض من مكانه وخرج من الغرفة. تقول عزيزة: ثم جاء أبي إلي وطلب مني أن أدخل إلى القاضي الإرياني وأقول له أنني لا أريد الزواج من عبد الله حتى يكف عن الإلحاح، فرفضت وقلت له: آسفة يا أبي، لا أستطيع أن أدخل إلى الرئيس وأقول له هذا الكلام، لأني لو دخلت إليه سأقول له أنني أريد الزواج من عبد الله، فلا تجبرني على إحراجك وعلى فعل شيء لا أريد أن أفعله. ومع ذلك استمر في الرفض، بل وبدأ يحاصرها ويراقب كل تصرفاتها، وأصبح لا يسافر إلى أي مكان إلا ويأخذها معه. ومع هذا الرفض وذلك الحصار استمرت العلاقة 3 سنوات لم يلتقي فيها النعمان بعزيزة منفردين أبدا، واكتفي فقط بسرقة القليل من المكالمات في الخفاء وبعض الرسائل الخطية المتبادلة. وفي يوم من الأيام كان الشاعر النعمان في تعز، وعلم أن عزيزة ووالدها سيسافران إلى صنعاء، فقرر أن يودعها عن بعد، فركب سيارة أخرى وسار بعدهم، فكان يتبادلان النظرات من خلال زجاج السيارة دون أن يعرف والدها ومن هم معها أنه هو الذي بالسيارة الأخرى، والتي كانت تسير أحيانا خلفهم وأحيانا إلى جانبهم، واستمر في تبادل النظرات على ذلك النحو حتى وصل إلى وادي الضباب، فتوجهت هي برفقة والدها إلى صنعاء، وبقي هو في وادي الضباب الذي أشعل فيه براكين الأسى واللوعة، وكتب قصيدته الشهيرة تلك التي لحنها وغناها فيما بعد الفنان الكبير أيوب طارش، والتي يقول النعمان في مطلعها: لمع البروق على جبال لحيوب، خل الجبال تنزل رماد مسحوب، هذه الجبال الشامخة ترنكاب، من خلفها وجه الحبيب قد غاب، وادي الضباب ماءك غزير سكاب، نصك سيول والنص دمع الأحباب.
اللي حصل يا جماعة الخير أن والد عزيزة أصبح بعدها محافظا للواء صنعاء، وتقرر أن يسافر إلى ألمانيا في زيارة رسمية، وقرر أن يصطحب معه ابنته عزيزة. طبعا كانت العادة عند اليمنيين في تلك الفترة أن المسافر لازم يكتب وصيته قبل سفره ويسلمها لشخص يثق به، وبالفعل كتب والد عزيزة وصيته وأرسلها إلى من؟ إلى الرئيس القاضي الإرياني باعتباره صديقا مقربا منه ومن العائلة. وعندما وصلت الوصية إلى الرئيس الإرياني رفضها وأعادها إليه وكتب عليها ما يلي: قبلت استلام وصيتك من أجل ابنتنا العزيزة عزيزة، وأرجعتها إليك لأقول لك بأن ابنتنا عزيزة في ذمتك، وقد قطعت الأخوة والصداقة بيني وبينك من الآن. فعادت الوصية ووصلت أولا إلى يد زوجة أبيها. تتذكر عزيزة تلك اللحظات وتقول: قبل أن يقرأ والدي رد الرئيس على الوصية، بالصدفة كانت فرقة الثلاثي الكوكباني في ذلك اليوم تغني عندنا في المنظرة في الدور الثالث، فتجمعت الفتيات ليسمعن الأغاني إلا أنا لم أشارك في الاستماع. لاحظ أبوها وجودها في الدور الثاني وسألها عن سر عدم مشاركتها الفتيات في سماع الأغاني. ردت عليه زوجته خالتها وقالت له: البنت مش ناقصها وجع، والله ما لك علم إيش اللي بيغنوا. ثم أشارت إلى عزيزة وقالت له: هذه البنت بذمتك، حبك لها سيقتلها. ثم سلمته رسالة الرئيس الإرياني، فلما قرأها أحس بفداحة غلطته نحو ابنته، وكتب ردا للإرياني قال فيه: أنت أخي وصديقي وهذه ابنتي، لقد سلمتها لك من ذمتي إلى ذمتك، وقد رضيت بما هي راضية به. بهذه الرسالة أعلن والد عزيزة نهاية 3 سنوات من الرفض، ليتصل الشيخ محمد علي عثمان بالشاعر عبد الله عبد الوهاب نعمان قائلا له: من أجل عينيك وحبيب القلب شكرم ألف عين، وبشره بموافقة والد عزيزة على الزواج. حضر الرئيس الإرياني جلسة ترتيب الزواج، واشترط أن يكون مهر عزيزة بيت وسيارة وسائق وطباخة، فوافق الشاعر عبد الله عبد الوهاب نعمان على هذا الشرط، ليتم زواج الشاعر النعمان بملهمته ومحبوبته عزيزة أمين عبد الواسع سنة 1972. والحب يمشي قابل